هاي الحياة تاخذ وياك سيلفي. هلا الله، اهلا. كيف الحال؟ حبيبي شلونك؟ شو اخبارك؟ تعال ايش، تعال تعال يلا صوره. حبيبي الله يخليك. طبعا بالمناسبة احنا كنا نربح ياي. بس عليك الله الزم هذا راسي. صباح انت بدايتك فقمه مو مال حياة. هاي عاصره غير سامة ما بيها سم. يعني بتعض حتى لو غير سامة. اي بس لا بتعض؟ تعض. هلو صباح الدمشقي. البئ من الخوف. صباح الدمشقي. دخيلك يا علي. يجي راسه يمك. لا عليك العباس لا تجيب راسه. ولا عليك الحسين لا تجيب راسه. الله ما تخوف. بس لاقيت لك صباح. يلا اخذ الصورة. ها؟ ما شاء الله. اخذ سيلفي. شلون تبوع؟ اخذوا سيلفي. راح لهيك اياها بالليزر. خرب هاك الزمن. لا تخاف، تعال محمد يمي، تعال تعال يمي، تعال محمد تعال يمي. بس اخذها، بس اخذها. تعال عيش وياها قصة حب صباح. اخذها صباح راح اشمرها. لا خطيه بالمدينة لا تخاف صباح. لا لا هاي بنيه، هاي فدوى اخذها. دلقي لها قصيدة هسه يعقد عليها. شكرا لكم. ليش رسلان؟ ها؟ الله اكبر. شكرا لك محمد. خليها على رسلان. ما اخاف. لا لا روح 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 عمي روح، ما اضربها انا كذا. عم روح مع والدي. فاصل ونواصل.